فيضانات عارمة في مدينة ناجبور غرب الهند بعد هطول أمطار غزيرة حيث غمرت المياه السيارات والمنازل والمحلات، فقد أجبر سكان المدينة على الفرار. كميات مجنونة من الأمطار وفيضانات في مدينة ناجبور في ولاية مهاراشترا الهندية اليوم، فقد تسببت في إغراق الحافلة والشوارع والمنازل كما أغلقت الطرقات إطارات السكة الحديدية. السكان محاصرين. كل ما يحصل اليوم فوضى عارمة في الهند، فقد تسببت الفيضانات في تشريد الآلاف. المياه اجتاحت المحلات التجارية طوابق السفلى، غمرت المنازل إلى مستوى خطير جدا. قبل أن نبدأ بالفيديو لا تنسى الصلاة على الحبيب محمد. الأرض تمر منحدر خطيرا جدا. الأرض لن تتحمل كل مصائب البشر. كل ما نشاهده من كوارث يوم بعد يوم على مستوى العالم كله يبعث على الحيرة، ومفاجآت مرعبة ومصائب لم تتوقف والبشرية في سبات. فقد أعلن نائب رئيس وزراء ولاية مهاراشترا ديفيندرا فاندافيس يوم السبت حالة طوارئ، فقد إعلان عن تعويض قدره 100,000 روبية للعائلة ذات التأثير الفلوي، وأولئك الذين تعرضت مؤسساتهم على جانب الطريق لأضرار في أمطار غزيرة في ناجبور وما يصل إلى 50,000 روبية، وذلك للمتاجر الكبرى. وقال مسؤولون إن أكبر مدن في درباش فقد حدث اليوم فيضانات في الهند غمرت كل شيء، فقد تسببت الفيضانات إلى انهيارات مرعبة أدت إلى انهيار بعض المنازل. قال مسؤولون إن أكبر مدن في دربا شهدت هطول أمطار غزيرة للغاية. في الساعات الأولى من اليوم حيث تم تسجيل 100 مليا بين الساعة 2 و4 ظهرا. فادنس ووزير الاتحاد نيتين جاكاري وهو النائب المحلي الفصل مراجعة حول حالة الفيضان هنا في وقت متأخر من المساء. وفي حديثه للصحفيين قال فادنافيس إن مياه الفيضان دخلت ما يصل إلى 10,000 منزل. وقال إن جميع فرق الطوارئ والإنقاذ وكذلك الآلات الإدارية وضعت في حالة تأهب قصوى. سريشتي جيتشا تم النشر في 23 من سبتمبر 2023. فقد تسببت الفيضانات خسائر التي غمرت المياه المسارات في محطة سكة الحديد ناجبور. وتسبب التشبع بالمياه في المحطة في إزعاج كبير للركاب. وفي المركز التجاري في بوردي تسببت الأمطار الليلية في دخول المياه إلى الممرات الضيقة والمحلات التجارية في السوق، كما تم إنقاذ 8 شخص من منازلهم التي حاصرتهم الفيضانات. كما تم إنقاذ 8 شخص من منازلهم التي حاصرتهم الفيضانات.
ફોન મને કરતો ખાલી કહું છે આના વિડીયો તને મોકલી દે એટલે તારે દેખાડી દેવાનું માલવાળાને. ઉભા રહે.